يا مرحبا بحضور طالقين الايمان رؤوس الرجال الباتعين المناعي باسم الكريم الصيرمي عالي الشان حفيد من شخو بحد بالبواتير حفيد من شخو بحد بالبواتير رمز الفخر يوم انها اسنان وعنان سيرة فخر تتعب حروف الاساطير ما دمت تفخر بي على راس ما بان والله لا صخر لجلك القاف تسخير والله لا صخر لجلك القاف تسخير يا محمد الحمدان يا طير حوران من حومتك برق الحباري مخامير يا شيخنا المطبوخ يا سيف شمال يا مقدم العليا زعيم الطوابير يا مقدم العليا زعيم الطوابير ايه انت غير فلان وفلان وفلان بالمقف الغصة بلك موقف غير يزين في كل مدح في عذب الالحان صدرك معزب والمدايح مساير صدرك معزب والمدايح مساير لو اكتبك واسم كلا المجد عنوان لابن بنيه تغردان الغنادير بنيه الشعلان للحق ميزان قول وفعل ما هي كتابه وتصوير قول وفعل ما هي كتابه وتصوير ستر العذار يوم رغات الاذهان عوق الخصيم اللي براس الزعاطير المجد مجد اسلاف سيره وميدان تاريخهم في صفحة المجد تسطير تاريخهم في صفحة المجد تسطير اللي ينتخوا بالكون عليا وعليان هداتهم يذهل بها العقل ويحير الليل هذا ليل فيه الفرح حان بقدومهم غث يسوق التباشير بقدومهم غث يسوق التباشير الله يديم افراحهم طول الازمان في ظل شيخ له مكانه وتقدير في ظل شيخ له مكانه وتقدير يا مرحبا بحضور طالقين الايمان رؤوس الرجال الباتعين المناعي باسم الكريم الصيرمي عالي الشان حفيد من شخو بحد بالبواتير حفيد من شخو بحد بالبواتير رمز الفخر يوم انها اسنان وعنان سيرة فخر تتعب حروف الاساطير ما دمت تفخر بي على راس ما بان والله لا صخر لجلك القاف تسخير والله لا صخر لجلك القاف تسخير يا محمد الحمدان يا طير حوران من حومتك برق الحباري مخامير يا شيخنا المطبوخ يا سيف شمال يا مقدم العليا زعيم الطوابير يا مقدم العليا زعيم الطوابير ايه انت غير فلان وفلان وفلان بالمقف الغصة بلك موقف غير يزين في كل مدح في عذب الالحان صدرك معزب والمدايح مساير صدرك معزب والمدايح مساير لو اكتبك واسم كلا المجد عنوان لابن بنيه تغردان الغنادير بنيه الشعلان للحق ميزان قول وفعل ما هي كتابه وتصوير قول وفعل ما هي كتابه وتصوير ستر العذار يوم رغات الاذهان عوق الخصيم اللي براس الزعاطير المجد مجد اسلاف سيره وميدان تاريخهم في صفحة المجد تسطير تاريخهم في صفحة المجد تسطير اللي ينتخوا بالكون عليا وعليان هداتهم يذهل بها العقل ويحير الليل هذا ليل فيه الفرح حان بقدومهم غث يسوق التباشير بقدومهم غث يسوق التباشير الله يديم افراحهم طول الازمان في ظل شيخ له مكانه وتقدير في ظل شيخ له مكانه وتقدير يا مرحبا بحضور طالقين الايمان رؤوس الرجال الباتعين المناعي باسم الكريم الصيرمي عالي الشان حفيد من شخو بحد بالبواتير حفيد من شخو بحد بالبواتير رمز الفخر يوم انها اسنان وعنان سيرة فخر تتعب حروف الاساطير ما دمت تفخر بي على راس ما بان والله لا صخر لجلك القاف تسخير والله لا صخر لجلك
بك القافي تصخير يا محمد الحمدان يا طير حوران من حومتك برق الحباري مخامير يا شيخنا المطبوخ يا سيف شمال يا مقدم العليا زعيم الطوابير يا مقدم العليا زعيم الطوابير إيه أنت غير فلان وفلان وفلان بالمقف الغصاب لك موقف غير يزين في كل مدح في عذب الألحان صدرك معزب والمدايح مساير صدرك معزب والمدايح مساير لو اكتبك وارسم كلا المجد عنوان لابن بنيه تغردان الغنادير بنيه الشعلان لا الحق ميزان قولوا وفعل ما هكتابه وتصوير قولوا وفعل ما هكتابه وتصوير ستر العذار يوم روغات الاذهان عوق الخصيم اللي براس الزعاطير المجد مجد اسلاف سيره وميدان تاريخهم في صفحة المجد تسطير تاريخهم في صفحة المجد تسطير اللي انتخوا بالكون عليا وعليان هداتهم يذهل بها العقل ويحير الليل هذا ليل فيه الفرح حان بقدومهم غث يسوق التباشير بقدومهم غث يسوق التباشير الله يديم افراحهم طول الازمان في ظل شيخ له مكانه وتقدير في ظل شيخ له مكانه وتقدير يا مرحبا بحضور طلقين الايمان وسر رجال الباتعين المناعين باسم الكريم الصيرمي عالي الشان حفيد من شخو بحد بالبواتير حفيد من شخو بحد بالبواتير رمز الفخر يوم انها اسنان وعنان سيرة فخر تتعب حروف الاساطير ما دمت تفخر بي على راسي ما بان والله لصخر لجلك القافي تسخير والله لصخر لجلك القافي تسخير يا محمد الحمدان يا طير حوران من حومتك برق الحباري مخامير يا شيخنا المطبوخ يا سيف شمال يا مقدم العليا زعيم الطوابير يا مقدم العليا زعيم الطوابير إيه أنت غير فلان وفلان وفلان بالمقف الغصاب لك موقف غير يزين في كل مدح في عذب الألحان صدرك معزب والمدايح مساير صدرك معزب والمدايح مساير لو اكتبك وارسم كلا المجد عنوان لابن بنيه تغردان الغنادير بنيه الشعلان لا الحق ميزان قولوا وفعل ما هكتابه وتصوير قولوا وفعل ما هكتابه وتصوير ستر العذار يوم روغات الاذهان عوق الخصيم اللي براس الزعاطير المجد مجد اسلاف سيره وميدان تاريخهم في صفحة المجد تسطير تاريخهم في صفحة المجد تسطير اللي انتخوا بالكون عليا وعليان هداتهم يذهل بها العقل ويحير الليل هذا ليل فيه الفرح حان بقدومهم غث يسوق التباشير بقدومهم غث يسوق التباشير الله يديم افراحهم طول الازمان في ظل شيخ له مكانه وتقدير في ظل شيخ له مكانه وتقدير يا مرحبا بحضور طلقين الايمان وسر رجال الباتعين المناعير باسم الكريم الصيرمي عالي الشان حفيد من شخو بحد بالبواتير حفيد من شخو بحد بالبواتير رمز الفخر يوم انها اسنان وعنان سيرة فخر تتعب حروف الاساطير ما دمت تفخر بي عالي الحمد لله والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين أصحاب السعادة الشيوخ والوجهاء ضيوفنا الكرام جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأهلا ومرحبا بكم في هذه المناسبة السعيدة وفي هذه الليلة المباركة التي جمعت عددا من الأحبة الذين جاءوا لتلبية الدعوة وتأدية الواجب وما أكثر الرجال الذين يؤدون الواجب في هذا الوطن المعطاء
هذه المناسبة السعيدة تجمع عدد من الرجال، وهذا الحضور الكبير والمشرف الذي جاء لحضور هذه المناسبة باسم الرجل الوجيه، الرجل الكريم والشهم الذي أوكلنا أن نرحب باسمه، محمد بن حمدان بن بنية. نقول للجميع أهلا وسهلا ومرحبا بكل من حضر وشرف هذا الحفل، وشكرا لكل من شرف هذا الحفل وتجشم عناء السفر وجاء لحضور هذه المناسبة. ولا يستغرب هذا الوفاء على رجال الوفاء، ولا يستغرب أيضا حضوركم على راعي هذا الحفل ومقيم هذا الحفل، فهو من الرجال الأوفياء الذين يستحقون الحضور ويستحقون الإشادة ويستحقون تأدية الواجب. وكذلك أنتم من أهل الواجب، حضورنا الكرام، باسمكم جميعا نقدم أجمل التهاني والتبريكات لمحمد بن حمدان بن بنية بمناسبة زواج أبنائه عبد المجيد وعبد الإله. ونقول لفرسان هذه الأمسية وهذه الليلة ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما بخير، ونسأل الله أن يرزقه ذرية الصالحة وأن يوفقهم في حياتهم الزوجية وفي حياتهم العامة. ضيوفنا الكرام، هذا الحضور وهذه الملتقيات التي نقيمها تدل دلالة على واضحة على ما ننعم به من أمن وأمان ورخاء في ظل قيادتنا الرشيدة أعزها الله، قيادة هذا الوطن، الذين أوجدوا لنا هذا الأمن وهذا الأمان وهذا الرخاء. فنسأل الله العلي القدير أن يعز قيادتنا وأن يديم الأمن والأمان على وطننا وأوطان المسلمين. كما أننا من منطقة الجوف، هذه المنطقة الغالية، نقول للجميع يا مرحبا بالجوف، حياكم الله بالجوف. باسمكم جميعا نقدم الشكر والعرفان لأمير هذه المنطقة الغالي صاحب السمو الملكي الأمير بدر بن سلطان بن عبد العزيز، حفظه الله ورعاه ووفقه الله في خدمة هذا الوطن وفي خدمة هذه المنطقة. فنقول للجميع مرة أخرى أهلا وسهلا باسم مضيفنا هذه الليلة وأخوانه وأسرته، نقول للجميع أهلا وسهلا، ونقول للجميع شكرا على مجيئكم وشكرا على تجشمكم عناء السفر وحضور هذه المناسبة، فأهلا وسهلا بالجميع. ضيوفنا الكرام، هناك برنامجا أعد لهذه المناسبة، ولكن خير بداية القرآن الكريم. نبدأ حفلنا هذه الليلة بآيات من الذكر الحكيم يرتلها على مسامعنا القارئ حسين الصخري، فليتفضل مشكور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. صدق الله العظيم. مرة أخرى مرحبا بكم ضيوفنا الكرام وأهلا وسهلا بالجميع. يا هلا ويا مرحبا باسم محمد بن حمدان بن بنية وأخوانه وأبنائه، نقول للجميع أهلا وسهلا ومرحبا بكل من حضر وشرف هذا الحفل. نرحب بالجميع، مرحبا بكل من حضر. أهلا وسهلا يا أبو خالد الشيخ منزل المقبل، مرحبا حياك الله.
حي الله الجميع، أهلا وسهلا بالجميع، يا مرحبا. ضيوفنا الكرام، نبدأ مع الشعر والشعراء، وبدايتنا مع الشاعر المعروف منصور الرويلي. قصيدة بصاحب الحفل أخوي الكبير اللي يستاهل. أنا عندي الشيخ شيخ الفعل اللي يقف دون ربعه، قالها منصور في جزل المثايل، ما قصر فعله ولا تقصر علومه، من وقف لعيون ربعه بالفعايل أشهد أنه بالفعايل شيخ قومها. الصمايل ما لها غير الصمايل، والمواقف تكشف الكف الجزومة، والأصايل دوم ترجع للأصايل، العطل العقل والنفس محرومة. يا سلام الله على واف الخصايل، الوفا مبداها والشي ما سلومة. أنا أقول الشيخ شيخ الفعل، فكل رجال يقف دون ربع شيخ. وبالنسبة لمحمد بن حمدان يوم أمدحه، رجل طوقني بجميل وعنالي بالرياض، وأنا قبل سابق معرفة. إيه افتخر يا موطني خير الأوطان، بلي رقابك فوق عرش الزعامة، زعيم الأمة قايد الحزم سلمان، اللي استعاد الحق والعدل قامه، صفى مشاربها على حزم وإيمان، وجرد العدوان الشريعة إحسامه، في مدرسة سلمان للعدل برهان، برهان من تسبق فعوله كلامه. يعيش راسل للصعيبات، يعيش راسل للصعيبات مزبان، في صفحة التاريخ بصمة بهامه، على يمينه شذرة السيف شمان، محمد حفيد صقور قصر اليمامة. شكرا للشاعر منصور الرويلي، الله يعطيك العافية، الله يعطيك العافية أبو نايف على هذا الإبداع الغير مستغرب وهذه المشاركة الرائعة. فأنت دائما تشارك أفراحنا، ودائما تشارك في مناسبات الوطن والمناسبات الخاصة، بيض الله وجهك أبو نايف، يعطيك العافية. نواصل مع الشعر والشعراء، شعراء هذه الأمسية. شاعرنا القادم هو الشاعر عبد الله بن حاشم الشمري، فليتفضل مشكور. السلام عليكم، الله يمسيكم بالخير. يلا هلي بيدك الكل ضيق انفراج، كل محتاج تحت امرك قضت حاجته، منك نور الهداية للبصيرة اسراج، واقرب من النفس للحلق لا ناجته. السلام على من يحضرون الزواج، في محل يسوق البن دراجته، عن درب اليمين وعن طلز الحجاج، البنية وسعد القوم لا ناجته. بسم الله اللي تفرد بالألوهية، سبحانه اللي تعم العالم أفضاله، والحمد لله والملة حنيفية، والله أكبر على الشيطان واشكاله، دامه سجل الليل هبي يا الشمالية هبي، مدام القصيدة انكسرت أغلاله، الشمري حر مر وينجض سيه، الشمري حر مر وينجض سيه، واليا بغاها غدا الفنجال فنجاله، والوايلي دعوته ما هي بعادية، الوايلي دعوته ما هي بعادية، ابن بنية كفو وتجمل أفعانه، أعني محمد ولد حمدان البنية، والشاعر اللي حضر تحضر بأقواله، أعني محمد ولد حمدان البنية، والشاعر اللي حضر يحضر مع أقواله. جيت بقصيدة، جيت بقصيدة على مزيل مبنية، معها قصايد رجال وكل نفالة، بيتين بيتين بارتس بهن ما جيت بلفية، بيتين بارتس بهن ما جيت بلفية، والقاف هذا الحالة يعني الحالة، قصيدتي يا عصا موسى على الحية، عندي لكم علم ما هو لا له لا له، قصيدتي يا عصا موسى على الحية، عندي لكم علم ما هو لا له ولا له، حضرت من طيبكم بعروقي الحية، حالة وفاة ما تبي توضيحها عن حالة، واليوم عيدين ما يحتاج عيدية، يكفيني أشوف
جمعتكم اليوم عيدين ما يحتاج عيدية. اليوم هذا نغني به ونقرأ له، يكفيني أشوف جمعتكم على نية من شذ شذ الجهنم مالي وماله يا رب، وقلوبنا بالذسر محمية تحصين يطرد شرور الوقت وأحواله. أنا حديكم وفرحتنا شمالية والشعر يقصر عن التفكير ما طال. الله يعطيك العافية، شكرا للشاعر عبد الله حاشم الشمري، بيض الله وجهك على المشاركة وهالوفاء الغير مستغرب منك، الله يعطيك العافية. نواصل مع الشعر والشعراء، ضيوفنا الكرام، وشاعرنا القادم هو الشاعر سارح بن حجاج الشمري، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبارك لأخونا محمد ابن بنية على أفراح العيال. يقول جينا مبارك للفرح يا ابن حمدان، وعسى الفرح مبروك يا ابن بنية، جينا نهني بالفرح يا ابن حمدان، وعسى الفرح مبروك يا ابن بنية، وعيال حمدان مثل طيور حران، مثل حرار الندر الصيرمية، محمد وابو ناصر خويي بليهان ونزيل ابو فواز يا سعد حية، محمد وابو ناصر عشيري بليهان ونزيل ابو فواز يا سعد حية، شيخان من شيخان وعيال شجعان، شيخان من شيخان وعيال شجعان، ونطيحهم بالكون عاقه ونويه، وكل البنيه شانها مبلقه شان، كل البنيه شانها مبلقه شان، واللي اعتلى من فوق سرج العبيه مركاضهم يشبع به الذيب سرحان، ونطيحهم بالكون عاقه ونويه، ونعمم بهل العليا ونعمم بهل العليا طويلين الايمان، يوم انها بالسيف والبندقيه يتلون بن شعلان من ماضى الازمان، شيخ الجلاس اهل الوجيه النديه، واللي احضبوا مثل الاسود اللي احضبوا لبن شعلان، وحمايه المرتب اليسار هيا وشعلان، والشيخ بن شعلان طويل الايمان، شيخ ولد شيخ ولا هي عرية، والشيخ بن شعلان طويل الايمان، شيخ ولد شيخ ولا هي عرية، ونعم بهل الارول على كل مكان، ومن سيفهم تلقى سهوم المنية، واللي يتناخوا باسم عليا وعليان عدوهم زته بالمهمهية، واللي تناخوا باسم عليا وعليان، واللي تناخوا باسم عليا وعليان عدوهم زته بالمهمهية، واللي تناخوا باسم عليا وعليان على الخوي والجار بهم حمية، واللي تناخوا باسم عليا وعليان وروي غني ان التعريف ما هي قضية، قلته وانا من لابت ان شانهم شان شمرها للطارات واهل الحمية، وتمت وصل عد ما كان كان على الرسول المحل جاهلية. بيض الله وجهك. لا لا اعطاك رجال خلاص الهدية تقبلها يا رجال، هذه هدية احنا جينا نشارك مع ربعنا وعزيز علينا. بيض الله وجهك، شاركت وما قصرت، الله يعطيك العافية. بيض الله وجهك، ما قصرت يا سارح، شاركت ولا هو بغريب عليك، ونعم بك وبشمر، ونعم ونعم، هذه مشاركة غير مستغربة منك، وهذا الوفاء غير مستغرب منك. نرحب بالجميع، يا مرحبا بالجميع، مرحبا بكل من حضر، الشيوخ والوجهاء، مرحبا بالجميع، يا أهلا وسهلا. ترحيب خاص اسمحوا لي بالأستاذ وليد ابن هزاع الرزان، يا مرحبا حياك الله. هلا
نواصل مع الشعراء ضيوفنا الكرام وشاعرنا القادم هو الشاعر طراد بن كساب الفهيقي، فليتفضل مشكور. خيل القصايد لا اعتزت تدحى مجموع، تجذب جزيل القاف طيب بهلها، خيالها فايز درك المفجوع، من روس قوم لا اعتزى ما خذلها، يا ما فتل بحبالها كل موضوع، حلال عقدتها مبرك جملها، ومني لابو حمدان والعلم متبوع، روس العدا يمناك جايب اجلها، شيخة فعل من دونها حبت الكوع، يسوق راسه طيبهم ما جهلها، انتم على شعلان وشعلان له طوحد بس يوف بسف يده صقلها. ساكم الله بالخير جميع. تشرفت بالدعوة الكريمة من اخوي الشيخ محمد بن حمدان البنية مما اعتبره وسام على صدري، وباسم ربعي الفيقات أزف أصدق التهاني والتبريكات للبنية عموم، وعلى رأسهم الشيخ دخيل بن حمدان البنية والشيخ فايز بن مساعد بن شيتان شيخ عشيرة المرعب، وأرحب بشيوخ القبائل والحضور الكريم. وإن قصرنا بالشعر قفانة فاعذرونا من القصور، تاريخ بجياله يورث على جيال، ومن لا صمل بالعلم يرغي بعيره، وأنا هدر زملي على راس ما طال، من راس وايل ما افتلوا له جريره، وانا هدر زملي على راس ما طال، من راس وايل ما افتلوا له جريره، على ظنا مسلم تلاقتها الابطال، ويلان لا صكت ترد المغيره، انتم لكم بالمجد مشتى ومقيال، وحنا سيوف بالملاقه شطيره، ايه انتم لكم بالمجد مشتى ومقيال، وحنا سيوف بالملاقه شطيره، انتم هل العليا على ضلع وجبال، زمل العدو ما عاد نسمع هديره، يرويل والله ما بكم ريب وشكال، يرويل ما انتم في الصفوف الاخيره، افعولكم ما هي على حبر واقوال، الله عطاكم طيب كف وبصيره، يرويل والله ما بكم ريب وشكال، يرويل ما انتم في الصفوف الاخيره، افعولكم ما هي على حبر واقوال، الله عطاكم طيب كف وبصيره، يوم انها ما بين نازل رحال المجد والنماس، انتم اميره زي زومها نواف، يا سمح الاقبال يا سعد منه بل لوازم قصيره، زي زومها نواف يا سمح الاقبال يا سعد منه بل لوازم قصيره، شعلان لا دارت لها المجد مدهال، مبطي علاقتنا معاهم سبيرة، تاريخهم ما هو على فرش وظلال، حد الرهايف ما ركض في جفيرة، تاريخهم ما هو على فرش وظلال، حد الرهايف ما ركض في جفيرة، في ظل حكام لنا عز ومال، نهج المؤسس مجنبه عن مسيرة، حكام نجد اللي لها العز من زال، اللي حكموا بالسيف شبه الجزيرة، حكام نجد اللي لها العز من زال، اللي حكموا بالسيف شبه الجزيرة، وقف لها معزي يوم ان الدهر مال، لين استوت للعود زلوا حصيرة، درع الوطن حنا وحنا له رجال، وحنا له البندق وحنا الذخيرة. سلامتكم جميع. وجهه كبير الله يعزك، ما تروح نطلع جرج، الله لا لا نزهر هذه، الله يعطيك العافية. شكرا للشاعر طراد بن كساب الفهيقي على هالقصيدة الرائعة، وذكرت رموز نعتز فيهم كلنا، شيوخ رموز حقيقة تفتخر فيهم كل بني وايل، الشعلان ونعم الشعلان ونعم الرولة ونعم الرموز، ذكرتهم من شيوخ الرولة جميعا، الله يعطيك العافية، والحقيقة أنك أبدعت في قصيدتك. الشيخ محمد بن حمدان البنية وانت فخر لنا وفخر ربعك وقصيدة غيرنا ومشهد ربعك وبيض الله وجهك، قصيدتك كما ذكر شاعرنا، حنا في ظل قيادتنا الرشيدة عزهم الله في هذا الوطن المعطاء، كلنا قبيلة واحدة، كلنا قبيلة واحدة، كلنا أبناء وطن واحد، ننعم بهذا الأمن والأمان وهذا الرخاء وهذا العطاء المتدفق من حكومتنا الرشيدة عزهم الله، نسأل الله أن يعز هذه القيادة وأن ينصر أبناء هذا الوطن وأن ينصر جنودنا المرابطين على الحدود الذين يدافعون عن هذا الوطن. نواصل مع الشعراء الذين جاءوا لهذه المناسبة، وشاعرنا القادم هو الشاعر يزيد بن حمود السرحاني، فليتفضل مشكور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
مساكم الله بالخير جميع، وكل عام وانتم بخير. أبارك الأخوان عبد المجيد وعبد الإله حفل زواجهم، وأطلب الله لهم التوفيق بالدنيا والآخرة. أما المشاركة، يقول يا الله باسمك نبتدي وندون القاف الجزيل، يا الله باسمك نبتدي وندون القاف الجزيل، يا خالق وسع الفضاء فوق الصحاري والبحور، يا رازق خلقك بشتى أنواعهم وانت الوكيل، يا عالم غيب السراير في مغاليق الصدور، أطلبك عفوك عن خطايا يا تجنبت الدليل، وأغواني إبليس وفعلت المهلكات من الأمور، وأطلبك وقفة صادق يكتب بالإحساس الأصيل ويجلل أبياته فخر والعلم ما بين السطور، واليوم هذه وقفتي وأبيات شعري تستهيل، واليوم هذه وقفتي وأبيات شعري تستهيل، أبيات تكتب بالذي لا من دعا جينا حضور، محمد الحمدان بن شعلان والكفة تميل، لو وزن الفعل العظيم بما مضى عبر العصور، رجل عظيم وهمته ما هزها الوقت الطويل، راعي علوم غانمه ومربي أجيال غيور، ولها أنا وإخوانه حمد وعساف وأكبرهم دخيل، وأخوي أبو فواز فعله عند الأجواد مخبور، والمعرسين استاهلون، ولها أنا وإخوانه حمد وعساف وأكبرهم دخيل، وأخوي أبو فواز فعله عند الأجواد مخبور، والمعرسين اللي لهم في داخلي، والمعرسين اللي لهم في خاطري قدر يهيل، أطلب لهم ربي حياة ما يفارقها السرور، نقوة حرار من حرار ونعم تنقال وقليل، في حقهم نسل شيوخ اللي توفي بشبور، أرحام من لابة وفا تجزى الجميلة بالجميل، وجيران في عز وغلا ما بيننا شيء خسور، ودار الرويلي واحة يلقى بها الطرقي مقيل، ودار الرويلي واحة يلقى بها الطرقي مقيل، ويلقى الأمان وراحته ولا يخاف من الشرور، ولاقيل وين الرويل جدك الرويل بحمولة تشيل أسودها ونمورها والدم بالهيجة يفور، مركابهم فوق الرمك تلقى بها الضبع حصيل، والذيب الأشهب والحصاني والقوارض والنسور، مركابهم فوق الرمك تلقى بها الضبع حصيل، والذيب الأشهب والحصاني والقوارض والنسور، وليتناخض من خوت عليا يهون المستحيل، أما النصر ولا بوسط المظلمات من القبور، أحفاد وايل والموارث كلها علم جليل، أحفاد وايل والموارث كلها علم جليل، عرجني غذي طيبهم والعز في وسطه يدور، ولو عدة أفعال لهم ما جبتنا ربع الحصيل، مجد كما شمس النهار ليشرقت عقب الفجور، أكتب قصيدي ما بحلت ولا تخيرت البديل، إلا مقام يتفق مع صدق قولي والشعور، هذا وانا لي لابث وقفاتها تشفي الغليل، درع لجنبي في نهار ينتخي فيها الجسور، ربعي سراحين لهم وزن مع العالم ثقيل، ما عليك زول، ربعي سراحين لهم وزن مع العالم ثقيل، رجالهم ما ينثني لو كل خلق الله تجور، واختامها مني صلاة عد ما غصن يميل على النبي الهاشمي شفيعنا يوم النشور، وسلامتكم جميعا. الله يعافيك يعطيك العافية. خلقه معك. الله يعطيك العافية، شكرا للشاعر يزيد حمود السرحاني، وشاعرنا القادم الشاعر مرزوق ضويحي الشراري فليتفضل مشكورا. شاعر الوادي الله يحييك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نبارك
للشيخ محمد بن حمدان البنية على زواج ابنائه، ونقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. أتشرف على وقوفي في هذه المنصة في محفل قبيلة الرولة، وأقول في هذه المناسبة: سميت باسمك يا عظيم التدابير، يا الواحد اللي بقدرتك نستعيني، انت الذي بمرك تسير المقادير وتهون الصعبة على الصابرين، وانت الذي قدرتك فوق التصاوير وتعلم بحال الحي والميتين، ويا رب نطلبك الهدى والتيسير، واغفر لنا واخواننا المسلمين، ومن بعد ذكرك زان نظم التعابير، واخترت من جزل الكلام الثمين، وخطو القصايد لون عدى الدنانير، وتشرف الممدوح والمادحين. والليلة الليلة لها ميزة غير في محفل اللي بالوفا يحتريني، والليلة الليلة لها ميزة غير في محفل اللي بالوفا يحتريني، محمد بن شعلان وجه المناعير، من روس قوم وندر مبينيني، شيخا وله عند الرجاجيل تقدير، ومعزة يشهد لها السامعيني، في محفله شوفوا مجموع الجماهير تداحموا به من يسار ويميني، في محفله شوفوا مجموع الجماهير تداحموا به من يسار ويميني، ما جوا علشان الصحن والمباهير، ما جوا علشان الصحن والمباهير، ولا جوه لا جوع ولا جوه لا عطش ولا جايعيني، جوله محبة صدق ما هي بتزوير، مشاركين الشيخ ومباركيني، ابن بنية بالوفا له مشاوير ومع المراجل فيه دنيا وديني، ابن بنية بالوفا له مشاوير ومع المراجل فيه دنيا وديني، والحب ما له في ضميره مداوير، ولا يتتبع زلة الجاهليني، ولي أنا خيته ما يجي منه تقصير، وجاها يحل الوضع بين اثنين، وربعه على العليا طوال الشبير على الشجاعة والكرم فايتيني، وربعه على العليا طوال الشبير على الشجاعة والكرم فايتيني، أهل الغنى يوم الزمن شحب الميل، يوم العرب فقرأهم مغتنيني، قطعانهم ما بين صفر ومغاتير، واكثر حلال البادية هك الحيني، طرشا نمهيل اليوم إلى ورد يزحم البير، والقرو ما يروي ضم القطع تيني، وتلقى جنبهن للمواجه محاضير، والموت دون مهجر عات الحنيني، وتلقى جنبهن للمواجه محاضير، والموت دون مهجر عات الحنيني، قبيلة يشهد لها اهديب وصوير وطريف والنقرة إلى القريتين، ومحدها لردن إلى جيه تضمير، وهجرة بن شعلان بريشتيني، أرض الشجاعة والكرم والمسايير، دار الأسود مهيبين العريني، قبيلة يشهد لها هديب وصوير وطريف والنقرة إلى الزريتين، ومحدها لردن إلى جيه تضمير، وهجرة بن شعلان بريشتيني، أرض الشجاعة والكرم والمسايير، دار الأسود مهيبين العريني، دخيلهم لو يلحقونه طوابير، ما هم بحوله لدخل بالقطيني، دونه هل العليا اسباع مغاوير، شهب العيون البتع المرعبيني، يكمهم شيخا مثل سالم الزير، عوق الخصون ومزمن الخايفيني، يكمهم شيخا مثل سالم الزير، عوق الخصوم ومزمن الخايفيني، نواف بن فواز ستر الغنادير، شيخ الشيوخ اللي يفك سجيني، يكمهم شيخا مثل سالم الزير، عوق الخصوم ومزبن الخايفيني، نواف بن فواز ستر الغنادير، شيخ الشيوخ اللي يفك السجيني، واخوانه اللي كالسيوف البواتير، دواهيا بين العرب ظاهريني، انور زبون الواليه والمقاصير، شيخ ظهر علمه وطاريه زيني، وبالعاصمه عمان له موقع غير، وعند الملك مجالسه كل حيني، وفيصل متعب بالمديح الشواعير،
وسعود مع نايف ونعمة ثنيني روسا لهم قدر ومكانه وتأثير وجاها يحل معقد له سنيني روسا لهم قدر ومكانه وتأثير وجاها يحل معقد له سنيني وانتم أهلنا وربعنا يا المناعير وجدودنا وجدودكم صادقيني تشهد لهم غبر السنين المعاسير وماتوا على حفظ العهد واليميني وحنا إسلالتهم على الشر والخير ونعلم الحضار والغايبين إن عرب وحدة ولا فيه تغيير على الوفا والحلم متكاتفيني في ظل حكام تقود الطوابير الإسرة اللي بالوطن حاكميني سلمان عوق اللي براسه زعاطير قايد شاع وقاسم بايليني سلمان عوق اللي براسه زعاطير قايد شجاع وقاسم مايليني ولي عهده في حكمه وتدبير وفي رؤيته الشعب مستبشريني الله يثبتهم على منهج الخير ويكفيهم الله من بل الحاسديني وصلوا على اللي يسر الدين تيسير ربينا اللي سنت مقدير صح لسانك الله يعطيك العافيه الله يعطيك العافيه مرزوق خذ الهديه من عبد الرحمن يعطيك العافيه استاهل مرزوق الله يعطيك العافيه نواصل مع الشعر والشعراء وشاعرنا الان حقيقه منصور الرويلي وقصيده في ضيفنا هذه الليله يستاهل بيض الله وجهك يا فخر العليا كلها اهل المليح الرويلي احد الاسماء الجميله يا مرحبا بحضور طلقين الايمان يا مرحبا بحضور طلقين الايمان رؤوس الرجال الباتعين المناعير باسم الكريم الصيرمي عالي الشان محمد بن حمدان زمن المخازير رمز الفخر يومنها أسنان وعنان حفيد من شاخة وبحدب البواتير يا شيخنا المطنوخ يا طير حوران من حومتك برق الحباري مخامير إيه انت غير فلان وفلان وفلان بل ما قفل غصاب لك موقف غير يزين فيك المدح يا سيف شامان صدرك معزف والمدايح مسايير لو اكتبك وارسمك للمجد عنوان لابن بنيه زغردن الغنادير بنيه الشعلان للحق ميزان لو اكتبك وارسمك للمجد عنوان لابن بنيه زغردن الغنادير بنيه الشعلان بنيه الشعلان للحق ميزان سيرة فخر تتعب حروف الأساطير عز الرفيق اللي عليه الزمن شان وعوق الخصيم اللي براسه زعاطير من راس قوم فعلهم شاهد عيان أهل العزاوي ناطحين الطوابير اللي ينتخوا بالكون عليا وعليان هداتهم يذهل بها العقل ويحيل ما دمت تفخر بي على راس مبان ما دمت تفخر بي على راس مبان والله لاصخر لاجلك القاف تصخير الليل هذا ليل فيها الفرحان بحضوركم غيث يسوق التباشير الله يديم افراحكم الله يديم افراحهم طول الازمان في ظل شيخ له معزه وتقدير سلام يعطيك العافية أبو نايف منصور الرويلي الله يعطيك العافية بيض الله وجهك وابن بنية يستاهل ابن بنية هذا الرجل الذي يشهد له التاريخ كل الكل يعرف سيرة بشيطان ابن بنية والبنية والكل يعرف هذه السيرة الطيبة العطرة الله يعطيك العافية يستاهلون كفو بالجميع ضيوف الكرام نواصل مع الشعر والشعراء وشاعرنا القادم هو الشاعر حابس العوينان فخر العليا فليتفضل مشكور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبارك للشيخ محمد حمدان البنية زواج أبنائه ونقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم بارك الله لهما وبارك عليهم وجمع بينهم بخير أما المشاركة مبداي بسم اللي عليها التدابير الواحد المعبود رب البرية
ومن بعد ذكر الله قلت التعابير أبيات شعري والمشاعر نقية. يا مرحبا بضيوفكم والمساير على الشحم والهيل والشاذرية، جيتك يا ابو حمدان مندوب لصوير مندوب عن ربعي وكل السمية. ما عليكم زود. جيتك يا ابو حمدان مندوب لصوير مندوب عن ربعي وكل السمية، جينا نشارك حفلكم يا المناعير والنعم فيكم كلكم يا البنية. جينا نشارك حفلكم يا المناعير والنعم فيكم كلكم يا البنية. محمد يا ابن حمدان مساك بالخير مني لكم يا شيخ أجمل تحية، عسى فرحكم يكتمل دون تقصير وعسى حياتك يا القرابة هنية. ويا فايز بشيطان يا سالم الزير أفعالكم يا شيخ ما هي خفية، ويا سالم بشيطان يا سالم الزير أفعالكم يا شيخ ما هي خفية، علمك تبين بين كل المشاهير شيخ كريم وما تحب الردية، من روس قوم ما تهاب الطوابير والنعم بالمرعض رجال الحمية. من روس قوم ما تهاب الطوابير والنعم بالمرعض رجال الحمية، أهل سيوف مرهفات بواتير متعصية بالسيف في كل هية، بقيات الشعلان مثل المغاوير تاريخهم معروف ما فيه زية. بقيات الشعلان مثل المغاوير تاريخهم معروف ما فيه زية، وصلاة ربي إعداد ما يرفرف الطير على الرسول إعداد طش بردية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك، الله يبارك. الله يعطيك العافية. بيض الله وجهك، الله يعطيك العافية. حابس ما قصرت، شاركت مشاركة رائعة. الله يبيض وجهك، يعطيك العافية. الليلة أكيد إحنا عند الرواة، وأشوف أبو فارس جزاع موجود، أكيد الدحة موجودة الليلة. لازم الدحة الليلة. الله يعطيكم العافية. نختم هذه الأمسية ضيوف الكرام، والختام كما يقولون مسك. ختام مسك أكيد، ما دام الختام مع الشاعر المعروف سويلح محمد الهبداني فأكيد يكون مسك الختام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ويحمل الأمن والأمان بظل مولانا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين. وأما القصيدة كما يلي: عيد السنة عيدين والثالث اليوم، عند البنية معتلين الجيادي، سلايل اللي بلقس ينطح القوم، حمدان ابن بنية عريب الجدادي، ابنية الشعلان والفعل مفهوم، يشهد على ما قول حضر وبوادي، ومبروك عرس احفادك وموسع الدوم، ومبروك عرس احفادك وموسع الدوم. عيد السنة عيدين والثالث اليوم، عند البنية معتلين الجادي، سلايل اللي بلقس ينطح القوم، حمدان ابن بنية عريب الجدادي، ابنية الشعلان والفعل مفهوم، يشهد على ما قول حضر وبوادي، ومبروك عرس أحفادكم وسع الدوم. آمين يا المعبود رب العبادي، ويا الله يا من شيمزونه من غيوم، أنت العليم مما يكن الفوادي، يا الواحد المعبود يا فارض الصوم، أنت الرحيم لا لغيرك النادي، والنار تبقى نار وخلافها قروم، ما مات من عقب زحول سنادي، عقب حرار النادرة ما بهر خوم، الكل منهم معتري بأشدادي، نعم البني خيها بكل مذموم، والكل منهم بالفعايل قيادي، وسلام مني عد ما خط برقوم، وعد الرمل الطعوسة والحمادي، نعم البني خيها بكل مذموم، والكل منهم بالفعايل قيادي، وسلام مني عد ما خط برقوم، وعد الرمل الطعوسة والحمادي، على حضور حاضر كنه الجوم، أهل الفعول الطيبة والعتادي، وسلام مني عد ما خط برقوم، وعد أذرم رطعوسها والحمادي، على جمهور حاضر كله نجوم، أهل الفعول الطيبة والعتادي، وحياكم الله عند قرمن وشغموم،
يكرم ويبذل يوم شح اليادي وقبائل يفون والفعل مقسوم كل على فعله يقوس الزنادي والمملكة شعبه مقدر ومحشوم بقيت خنورها طيب الهنادي والمملكة شعبه مقدر ومحشوم بقيت خنورها طيب الهنادي من دونها سيفه مجرد ومسموم الله يمده بسرين امدادي سلمان احزامه بلقسه والرخه دوم ومن رادها بالشوشه في النكادي وولي عهده للمهمات زيزوف بالخطه اللي برمجه للاحفادي امن ومان وننتهي لذت النوم وكلنا ينام ويهتني بالوسادي امن ومان ونهتني لذت النوم كلنا ينام ويهتني برقادي وتم الجواب ألي نظمت على أمة قال دلوا نكتفي بالمبادئ وأسعد الله مساكم جميعا. بيض الله وجهك. شكرا للشاعر صويلح محمد الهبداني على هذه المشاركة الرائعة والغير مستغربة. الله يعطيك العافية وبيض الله وجهك وشكرا لكل الشعراء. أترككم الآن مع الأوبريت أوبريت الفخر من كلمات الشاعر منصور الرويلي وأداء المنشدين كل من المنشد أمجد الرويلي وسلطان العنزي وبعدها إن شاء الله بعد الأوبريت الدحة. بالنسبة لمشتي أهدي أهديها لا مليح لا مليح الرويلي صاحب أبو إبراهيم صلى الله عليه وسلم ما ترك له مواقف طيبة في جروبات مواضيع إنسانية ورجل غني عن التعريف. بعد راسه. تتعرف وين؟ والله ما زال غير أنت. الصديق القديم الوافي في كل الحالات فارس بن مجند الرويلي أستاذ وشاعر. أبو شو اسمه؟ طيب أبشر. يا مرحبا بحضور طالقين الايمان وسر رجال الباتعين المناعير باسم الكريم الصيرمي عالي الشان حفيد من شخ وبحد بالبواتير حفيد من شخ وبحد بالبواتير رمز الفخر يوم انها اسنان وعنان سيرة فخر تتعب حروف الاساطير ما دمت تفخر بي الأولى وابتدي تحية المسلم سلام والثانية لأهل الفرح والتهنية مضمونها والثالثة لأهل الوفاء للشعر تقدير ومقام وانا بيوتي فوق هقواتي ما هي من دونها محمد حفيد المجد زيزوم الوفاء ساس الكرام مواقفه محصيتها والناس ما يحصونها من راس قوم فعلهم مشهود عام بعد عام مهما تكون المعضله بحضورهم يهونها ربعها لها يوم الفخر يكتب على حد الحسام في كل وقت الطايله عداتهم يرقونها في كل وقت الطائلة عداتهم يرقونها لو اكتبك وارسمك لا المجد عنوان لابن بنيه زغردان الغنادير بنيه الشعلان لا الحق ميزان قول وفعل ما هي كتابه وتصوير قول وفعل ما هي كتابه وتصوير يا مرحبا بحضور طالقين الايمان وسر رجال الباتعين المناعير باسم الكريم الصيرمي عالي الشان حفيد من شخ وبحد بالبواتير حفيد من شخ وبحد بالبواتير رمز الفخر يوم انها اسنان وعنان سيرة فخر تتعب حروف الاساطير ما دمت تفخر بي على راس ما بان والله لصخر لجلك القاف تسخير والله لصخر لجلك القاف تسخير يا محمد الحمداني يا طير حوران من حومتك برق الحباري
سيف شمال، يا مقدم العليا زعيم الطوابير، يا مقدم العليا زعيم الطوابير. إيه أنت غير فلان وفلان وفلان، بالمقف الغصاب لك موقف غير، يزين فيك المدح في عذب الألحان، صدرك معزب والمدايح مساير، صدرك معزب والمدايح مساير. لو اكتبك واسم كلا المجد عنوان، لابن بنيه تغردان الغنادير، بنيه الشعلان لا الحق ميزان، قول وفعل ما هكتابه وتصوير، قول وفعل ما هكتابه وتصوير. ستر العذارى يوم روغات الاذهان، عوق الخصيم اللي براس الزعاطير، المجد مجد اسلاف سينه وميدان، تاريخهم في صدر ربعي رويل اللي لهم بين الاقطار مرقب فخر وفعالهم ثبتنه، زبن دخيل وعز ضيف وسند جار، انصار حول العد للذود حنها، مثل الجبال الشمب وجيها الاشرار، اللي يقبلوا رخولهم بل اعنها، انشد عن السيوف بها قص الاعمار، كم راس للموت الحمر والردنه، وانشد عن بيوت بها العاني جار، تلقى وجيهن بالكرم مرجهنها، اقولها وانا براس العلم نار، لها الراس الملحق المد منها، شاعر الرويلي لا وقف مثل سنجار، عواصف الأيام ما زعزع عنه، تفخر بها الويلان في سر وجهار، هم محزمة ومواقفة شرفنه، هم محزمة ومواقفة شرفنه. ازهموا من ضربة سيوف شطية، شعر جلس العظيم ما تونا، ازهموا من ضربة سيوف شطية، شعر جلس العظيم ما تونا، ربعي الوافين وقفتهم كبيرة، كسبين المجد مجدنا معروف في شبه الجزيرة، كل عايل بالمواقف ما شحنا، اهل الخير الهمي ما تال مغيرة، فزعة المضيوب لا من نزب يومها، والسيف ما يعرف جفيره، ما تجاهلنا السلوم ولا جاهلنا، ما تجاهلنا السلوم ولا جاهلنا، هالكبيره في مواقفنا صغيره، من اخا اهل الفضيه واجتمنا، يبشر بعزه ويبشر بالستيره، ما نعاف الطيب لا منا تسنى، الكبير بحكمته عم قلب صيره، والصغير بسطوته سيف المثنى، يا هلا العيفة عيلكم شهيرة، في شموخ الويل مزبان المجنة، الرجال اللي على القمة جديرة، يا شمال المملكة هيبات وطننا، في زمان الظلمان المحبشيرة، نردع الظالم إلى منا تجنة، نردع الظالم إلى منا تجنة، لن تخا عليان يفتك الأسيرة، للوفاء والمرجلة يبرك جملنا، كل شبل بين رشاش وذخيرة، يا رد الموت الحمر منا ومنا، المبادئ سامية منهج وسيرة، الكرامة درب والهقوة أملنا، الكرامة درب والهقوة أملنا، انقطفنا الورد شمينا عبيره، وانبنينا ما تعرضنا لنبنا، صفحة التاريخ للعليا سفيرة، حضر الأمجاد معزوفة لحنا، قالها شاعر جلس بكل ديرة، واسمعوها يوم فيها مجد تغنى، واسمعوها يوم فيها مجد تغنى، من جزيرة القاف تصبح مستديرة، ينعرف صوت الرحالة من طحنا، من جزيرة القاف تصبح مستديرة، ينعرف صوت الرحالة من طحنا، ينعرف صوت الرحالة من طحنا. ازهموا من ضربة سيوف شطية، شعر جلس العظيم ما تونا، ازهموا من ضربة سيوف شطية، شعر جلس العظيم ما تونا، ربعي الوافين وقفتهم كبيرة، كسبين المجد مجدنا معروف في شبه الجزيرة، كل عاير بالمواقف ما شحنا، اهل الخير الهمي ما تال مغيرة، فزعة المضيوب لا من نزبنا، يومها والسيف ما يعرف جفيره،
ما تجاهلنا السلوم ولا جاهلنا ما تجاهلنا السلوم ولا جاهلنا هالكبيرة في مواقفنا صغيرة من أخا أهل الفضية واجتمنا يبشر بعزة ويبشر بستيرة منع في الطيب لا منا تسنى هالكبير بحكمته عم قلب صيرة والصغير بسطوته سيف المثنى يا هلا العليا فعليلكم شهيرة في شموخ الويل مزبان المجنة الرجال اللي على القمة جديرة يا شمال المملكة هبات وطنة في زمان الظلمان المحبشيرة نردع الظالم إلى منا تجنة نردع الظالم إلى منا تجنة لن تخا عليان يفتك لسيرة للوفاء والمرجلة يبرك جملنا كل شبل بين رشاش وذخيرة يا رد الموت الحمر منا ومنا المبادئ السامية منهج وسيرة الكرامة درب والهقوة أملنا الكرامة درب والهقوة أملنا انقطفنا الورد شمينا عبيره وانبنينا ما تعرضنا لنبنا صفحة التاريخ للعليا سفيرة حضر الأمجاد معزوفة لحنا قالها شاعر جلس بكل ديرة واسمعوها يوم فيهم جد تغنى واسمعوها يوم فيهم جد تغنى من جزيل القاف تصبح مستديرة ينعرف صوت الراحة على من طحنا من جزيل القاف تصبح مستديرة ينعرف صوت الراحة على من طحنا ينعرف صوت الراحة على من طحنا يا مرحبا بحضور طالقين الايمان وسر رجال الباتعين المناعير باسم الكريم الصير عالي الشان حفيد من شخ وبحد بالبواتير حفيد من شخ وبحد بالبواتير رمز الفخر يوم انها اسنان وعنان سيرة فخر تتعب حروف الاساطير ما دمت تفخر بي Thank you.
هو الله أفراد والمول والمول سبحان الله والمول.
يا مرحبا بحضور طلقنا الايمان وسر رجال الباتعين المناعير باسم الكريم الصير ميعالي الشان حفيد من شخ وبحد بالبواتير حفيد من شخ وبحد بالبواتير رمز الفخر يوم انها اسنان وعنان سيرة فخر تتعب حروف الاساطير ما دمت تفخر بي يا شباب
Thank you.
بسم الله.